يا ودي اسمع اسمع، راني نقول لك الطوموبيل هذه نجيبها، OK، باذن الله نشريها، OK، فهمت؟ انا ماكش تخدم. ديت pause خفيفة برك. بصح انا ما مديتلكش ال pause. OK خلاص، نزيدش نعاود. يناسك. في خاطر طوموبيل. ما بقاش بزاف. ارجع الخدمة وارفد هذيك معاك. يا وليدي قلت لك باباك يجيب لك طوموبيل. يعطيك الصحة يابا، والله غير شابة يابا. وراك تشوف يا حمار، ماشي هذه. ارواح ارواح، ال Mini Cooper بابا 260 مليون. هذه 200 مليون. لا ما عمرتلكش عينك هذه. طوموبيل. قال لي انا يخدم.